15. 15. اخت رميسه. نروح عند رميسه 15، نروح المطافع، نروح عند رميسه 15. عبالك كي تشوف عبد الحفيظ تحس باللي كان gardien، قول لي علاه calme، ما يتزعزعش، calme لا عقل برك. رميسه افتحي لنا على ال calme هذه، اعطيني ticket تاع ستاد. ان شاء الله. هاتي. في خاطر رميسه بنتك. في خاطر رميسه بنتك، exactement، عملتي مليح، هايلة، فرحينا.